الحمد لله فاطر السبع الطباق، مقسم الآداب والأرزاق، ومالك يوم التلاق. نحمده على آلاء تملأ الآفاق، ونعم تطوق القلوب والأعناق. نعم توالى لو نقوم بحقها، لله بتنا راكعين وسجدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين.